هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم متابعي إذاعة أرينا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الأربعاء 8 من أبريل. كما عودناكم مستمعات الكريمات ومستمعي الأكارم، نستهل برنامجنا معكم ابتداء بنشرة للأخبار، ثم يقدم لكم الزميل أحمد شريف وضمن برنامج متابعة الحلقة الثانية من اللقاء الذي أجراه مع رئيس اللجنة التنفيذية للمجلس الوطني للتغيير الديمقراطي الأستاذ نقاش عثمان إبراهيم. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الكريمات، أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. 95 إريتريا من حملة شهادات الدكتوراه يصدرون بيانا حول مكافحة الوباء في إريتريا. تكليف بوريس جونسون لوزير خارجيته بإدارة الأمور يثير قلقا حول وضعه الصحي. النيابة العامة السودانية تنهي التحقيقات في انتهاكات جماعية لحقوق الإنسان في السودان. ثم نقدم لكم توجيهات منظمة الصحة العالمية حول سبل مكافحة الفيروس. كانت مستمعي ومستمعات الأفاضل تلكم عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. هذه إذاعة إرنا. أصدر 95 إريتريا وإريترية من حملة شهادات الدكتوراه في مختلف التخصصات العلمية بيانا اسمه مانيفستو 2020. قالوا فيه بأنه في ظل انتهاكات حقوق الإنسان في إريتريا واتباع الحكومة لسياسات خارجية طائشة في ظل الانتشار العالمي لوباء الكورونا، أكدت منظمة الإريتريين العاملين في المهن الطبية بأن البلاد ونظامها الصحي غير قادرين على مكافحة الوباء، وأن هذا الوباء بات يهدد الدول ذات الموارد الضخمة ناهيك عن إريتريا التي ينقصها الماء والكهرباء. وأشار البيان أنه زاد من سوء الوضع الصحي مصادرة الحكومة لعيادات ومستشفيات مملوكة للكنيسة الكاثوليكية، وعليه فإن دورنا تجاه صحة وسلامة شعبنا يملي علينا الضغط على الحكومة من أجل فتح العيادات والمستشفيات والسماح للمنظمات الدولية بالعمل في البلاد من أجل مكافحة انتشار الوباء وعدم استغلال الوباء للتكسب المالي والسياسي. ونؤكد مسؤوليتنا تجاه شعبنا المشرد في معسكرات اللجوء في السودان وإثيوبيا وليبيا والمناطق الأخرى. ودعا الموقعون على البيان الأمم المتحدة ومنظمة الصحة العالمية لدعوة إريتريا للالتزام بالموجهات الخاصة لمنظمة الصحة العالمية في مواجهة الوباء، ومنها ضرورة إطلاق سراح سجناء الضمير في إريتريا فورا، وكذلك إطلاق سراح الذين ارتكبوا جنحا صغيرة وفتح المستشفيات والعيادات الخاصة والعامة. بعد إدخاله غرفة العناية المركزة بسبب تدهور حالته الصحية، قام رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون بتكليف وزير الخارجية بممارسة الأمور المهمة للدولة، وجاء ذلك بعد دخوله المستشفى يوم الاثنين الماضي. وبينما أشار الأطباء المعالجون بأن رئيس الوزراء يخضع لرعاية صحية ممتازة، أثار التكليف لوزير الخارجية التكهنات حول صحة رئيس الوزراء الذي أصيب بالفيروس وعزل نفسه لمدة 2 أسبوع في منزله، وتم نقله إلى العناية المركزة بعد التدهور الكبير في صحته. أكدت النيابة العامة السودانية اكتمال التحريات والتحقيقات في عدد من القضايا، على رأسها قضية قتل الشهداء بمدينة الأبيض عاصمة شمال كردفان في العام الماضي، وقضية انقلاب عام 1989 وعدد من دعاوى قتل الشهداء، لافتة إلى أنها ستبدأ الإجراءات فيها حال انقضاء وانحسار داء فيروس كورونا الذي ترتب عليه وقف العمل أمام المحاكم. وقالت النيابة العامة في بيانها أنها أجرت تحقيقات واسعة حول قضايا الفساد، وتقدمت بالتوصيات اللازمة للجهات المختصة لاسترداد عدد كبير من الأموال العامة، كما ستواصل جهودها لاسترداد الأموال المنهوبة محليا وخارجيا.
وأوضحت أنها ستتخذ الإجراءات والمحاذير التي تمنع تكرار انتهاكات حقوق الإنسان التي وقعت طوال 30 عاما الماضية، حيث كان المعتقل لا يحصل على أبسط الحقوق في مقابلة أسرته ومحاميه، بل حتى معرفة مكان اعتقاله. وشددت النيابة العامة على التزامها التام بإجراء التحريات والتحقيقات اللازمة في كافة الانتهاكات وعمليات التعذيب والقتل خارج القانون، وذلك في كافة الجرائم التي وقعت في الفترة من عام 1989 حتى أغسطس 2019، شاملا ذلك قضايا فساد رموز النظام السابق واستغلال النفوذ والثراء الحرام والمشبوه، وذلك وفقا لمقتضيات الوثيقة الدستورية الموقعة في أغسطس الماضي والتي تحكم الفترة الانتقالية. كانت هذه مستمعي ومستمعاتي الأكارم نشرة الأخبار، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. 95 إريتريا من حملة شهادات الدكتوراه يصدرون بيانا حول مكافحة الوباء في إريتريا. تكليف بوريس جونسون لوزير خارجيته بإدارة الأمور يثير القلق حول وضعه الصحي. النيابة العامة السودانية تنهي التحقيقات في انتهاكات جماعية لحقوق الإنسان في السودان. استمعتم فيما مضى مستمعي ومستمعات الكريمات إلى نشرة للأخبار قدمناها لكم من إذاعة إرينا، ونقدم لكم فيما يلي مستمعي ومستمعات الأكارم توصيات منظمة الصحة العالمية حول مكافحة الفيروس. وتوصي منظمة الصحة العالمية بالتالي: أولا، غسل اليدين جيدا بالصابون، لأن الصابون قادر على القضاء على الفيروسات. تغطية الفم والأنف عند العطس أو السعال، وغسل اليدين بعدها لمنع انتشار الفيروس. تجنب لمس العينين والأنف والفم حال ملامسة اليد لسطح يرجح أن يكون ملوثا بالفيروس، إذ يمكن أن ينتقل الفيروس إلى الجسم بهذه الطريقة. لا تقترب من الأشخاص الذين يعانون من السعال أو العطس أو الحمى، إذ يمكن أن ينشروا جسيمات صغيرة. وأخيرا، عليك البقاء في المنزل حتى لا تعدي أو تأخذ العدوى من الآخرين. وسلمنا والله وإياكم من هذا الوباء. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. مستمعينا في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحييكم من جديد في هذه الحلقة من برنامج متابعات، ويسرنا سادتي أن نلتقي بأستاذنا المناضل القانوني الصحفي الأستاذ نقاش عثمان إبراهيم للمرة الثانية في إذاعة إرينا الدولية. حبيبنا العزيز أستاذنا نقاش، مرحب بك في إذاعتك. مرحبا بك أستاذ أحمد شريف، ومن خلالك أيضا أرحب وأحيي مستمعينا الأفاضل وخاصة شعبنا الصامت داخل إريتريا. جميل أستاذ نقاش، نحن والبلاد تمر بظروف حرجة واستثنائية، ليس لهذه الجائحة الوباء المنتشر في العالم هذه الأيام، ولكن كيف ترى إن قلنا أن البلاد تعيش جائحة سياسية منذ عام 91؟ كيف ترى هذه المداخلة؟ طبعا زي ما تعرف أستاذ أحمد والمستمعين يعرفوا أن الشعب الإريتري قدم تضحيات كبيرة ومن أجل نيل استقلاله. نعم. النضال لم يكن طريقا سهلا ولا كان مجرد نزهة، بل يعني دفعنا كشعب الغالي والنفيس وتحقق الاستقلال، وكان يؤمل أنه أن نطوي صفحة المعاناة والمأساة التي عشناها طوال مرحلة الاحتلال لشبه وقبله من الاحتلالات المتعاقبة، ولكن ليس كل ما يتمناه المرء يدركه. فهذا الفيروس اللي كان مختبئ في جسم الثورة الإريترية الذي استولى على الحكم، طبعا شاءت الأقدار أن يستولي على الحكم بعد
خروج الاحتلال وتحرير إريتريا، داس على آمال شعبنا وخان أهداف الثورة، ومنذ الوهلة الأولى أعلن عن نهجه الدكتاتوري. طبعا لم يكن غريبا ذلك، لأنه الشعب الإريتري أصلا كان متابع تطور هذه الفئة أو هذه القوى السياسية، ومنذ نحن أهدافنا نحن على معنا. لكن في كل الأحوال يعني دائما أنت الناس تعز التجارب الماضية، والناس لا تكون أسرى للماضي. كان يحدو شعبنا أمال انقراض، يعني بأن يرى دولة حديثة تعمل له يعني أبسط مقومات الحياة، وأيضا تصون كرامته، ويساهم كمواطن في إعادة بناء ما دمرته الحروب المتعاقبة في إريتريا. ولكن يعني منذ 20 يونيو 1991 حيث أعلن أن حظر أي نشاط خارج الجبهة الشعبية، والذي أعلنه رأس النظام إسياس أفورقي في استاد أسمرة حشوية والدبات، يعني بعد كده ما حيكون في أي تحرك خارج إطار الجبهة الشعبية، بل اعتبر ذلك جريمة يعاقب عليها الإنسان. منذ ذلك الوقت وحتى الآن هذا الفيروس، هذا الأزمة السياسية الرهيبة العميقة ما زالت مستمرة ل3 عقود تقريبا يعني. نعم. هذه إذاعة إرنا. مع الأسف الشديد نعم. المتحدث إليكم سادتي هو الأستاذ نقاش عثمان، رئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي. أنا آسف ما أديناك التعريف الوصف الكامل بالنسبة لك، معلش. وده طبعا بما أننا قاعد نتحدث لرجل أخونا يعني، فأنا أعتذر لك أستاذ نقاش. أستاذ نقاش، طبعا هذا النظام الذي دخل بالمشروعية الثورية، يعني وأنت أشرت إلى نقطة هامة جدا يغفل عنها كثير من السياسيين، يعني 91 في شهر، يعني لم يمر على النظام شهر واحد وهو أعلن المانيفستو الكامل لهذا الشعب ويطبقه حرفيا في مشهد الناس وأمام أعينهم. وفي نفس الوقت يعني هذا النظام حتى بمفهوم الشرعية الثورية برضو يكون فاقد لشرعيته القانونية، بمعنى إنه المجلس المركزي أو الجهة المسؤولة عقدت اجتماع في 91 نفس العام، ويعني تم ترشيح وأعلنوا، والتلفزيون الإريتري ووسائل الإعلام ساعتها إذاعة صوت الجماهير نقلوا إلى العالم كله أنه تم انتخاب الرئيس، وكانت طبعا فيها حاجات تحت كده، لكن فلنفترض أنه تم انتخاب الرئيس لمدة 4 سنوات، وتمت المصادقة عليه ولمدة 4 سنوات على أن تشهد إريتريا انتخابات حرة ديمقراطية يتم فيها انتخاب الرئيس. بمعنى هذا الرئيس من عام 1995 هو فاقد لشرعيته الثورية الجميع من خلاله وشرعيته القانونية. أستاذ نقاش، تخيل عربدة سياسية وفساد سياسي ومسح المشروع الوطني كله منذ 95 لو قلنا جدلا. يعني ما هي الوسائل اللي خلت هذا النظام أو هذه المجموعة تمرر كل أجندتها على مشهد الناس ومسمعه؟ أولا شكرا لك أستاذ أحمد، لأنه أثرت مواضيع مهمة. طبعا كما هو متعارف عليه في كثير من تجارب الثورات والعالم أنه مرحلة انتقالية تكون موجودة. طبعا هو اللي يعني يكون اللي توج هذا النضال وقيادة الجبهة الشعبية، النضال السلمي والعسكري والكفاح المسلح اللي استمر ممكن
يعني لأكثر من 40-50 عاما، بدءا من الحركة الوطنية الإريترية في نهاية الأربعينات. هذا النظام زي ما قلت على أساس الشرعية الثورية كان لابد من يقود هذه المرحلة الانتقالية، وإن كان يؤمل وكان هناك دعوات صادقة في أنه يعقد مؤتمر وطني أو مؤتمر مصالحة وطنية أو تسميه ما شيء، لكن هذا النظام كان يعني رفض أن يصغي إلى هذه النداءات الصادقة. نعم. ومن خلال سيطرته على الوضع في إريتريا، وأيضا من خلال رغبة الناس في أنه تطوي صفحة الخلافات الإريترية، وكانت مستعدة بكل ما تملك من أجل المساهمة في بناء هذه الدولة الوليدة. استغل هذا الموضوع ودشن عهده الدكتاتوري، ويعني مقبول كان حتى فترة الاستفتاء، إجراء الاستفتاء نفسه، وإن كان في هناك تساؤلات عديدة ماذا ينمي النظام من خلاله، لكن القوى الوطنية كلها وقفت بجانب الحكومة المؤقتة ثم الانتقالية المستمرة ل30 سنة، حكومة مؤقتة وانتقالية. لذلك كان يعني طبيعي أن نحاسب النظام بعد 1995. كان يؤمل أنه تتكون لجنة لوضع الدستور، ثم لجنة وطنية. أنا لا أقصد ببرلمان من الجبهة الشعبية فقط تقام مثل هذه المفوضية. نعم. ثم تتكون أيضا مفوضية لوضع مسودة القيام الأحزاب وغيرها. يعني الناس مفروض كل القوى الوطنية والأفراد والشخصيات ويعني كافة مكونات الشعب الإريتري أيضا من اجتماعية ودينية أن تساهم في هذه المسألة. لكن كان النظام يخطو خطوات حثيثة نحو تعزيز الدكتاتورية، النظام الدكتاتوري اللي اليوم قاعدين نحصد نتائجه. لغى المعلمين، مدرسين، قفل أشياء كثيرة. ومن الأشياء الهامة أو الخطيرة اللي عملها منعه في إعادة اللاجئين الإريتريين إلى ديارهم. نعم. الذين هاجروا لجأوا بسبب الحروب المتعاقبة على إريتريا وبسبب سياسة التدمير، سياسة سموه سياسة القتل العشوائي والحرق اللي مارسها الاحتلال أو مارستها قوات الاحتلال الإثيوبية. لذلك كان يؤمل أن يعود هؤلاء إلى ديارهم، ولكن لم يعد إلا من اختار بنفسه أو تكبد المشاق وعاد، أو يعني جزء بسيط جدا لا يتجاوز الكم 20,000 بالاتفاق مع الأمم المتحدة تم إعادتهم. لكن إسياس كان يرى لأن هذه القوى الموجودة وخاصة تلك الموجودة في السودان اكتسبت خبرة سياسية، لها رؤية ولها مواقف ولها تطلعات في بناء هذه الدولة، لأنه إسياس أصلا ما كان عاوز هذه القوة تشارك في بناء هذه الدولة، لأنه كان يبدو هدفه كان هو تدمير هذا البلد. لذلك نحن الآن ليس بس فاقد لشرعية هذا النظام، بل هو يجب أن يزول، لأنه تسبب في تدمير كل المقومات بتاع الدولة التي كنا نعمل بها، واحتكر السلطة واحتكر الثروة. الآن أيضا نعود باتجاه خطير في إنهاء هذا الكيان الذي ناضل شعبنا من أجله كثيرا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. جميل أستاذ نقاش. طيب استكمالا للحديث حول السؤال نفسه، بمعنى ما هي الوصفة السحرية التي استغلها هذا النظام بين قوسين طبعا، أو هذه المجموعة
لتمرير أجندته على الشعب، على الأقل من 95. في حاجة في شيء معين يعني برأيك يعني، والناس كل واحد عنده قراءاته، وأنت رجل سياسي ورئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني، برأيك ما هي يعني استغل فينا شنو، يعني استغل أو وصفته السحرية كانت شنو؟ طبعا أول شيء ممكن الاستغلال هو كان يمتلك من القوة، وكان هناك أيضا جهات دولية تدعمه. هذه من الأشياء اللي استغلها يعني، لأنه زي ما قلت لك هو توج هذا النضال اللي استمر لعشرات السنين، ويعني والناس كانت عايشة في نشوة الانتصار، وأيضا في خلفيتها أو في ذاكرتها الجمعية وجود الحرب الأهلية الموجودة، اللي بالذات في بداية السبعينيات القرن الماضي، الحرب اللي حدثت بين جبهة التحرير وقوات التحرير الشعبية آنذاك، ثم اللي انتقلت بعدين أصبحت الجبهة الشعبية أو جزء منها أصبح الجبهة الشعبية. هذه موجودة في خلفيتها، الناس أيضا كانت تخاف. ثلاثة، أنه أيضا دائما الإنسان يعني أحيانا ذاكرة بعض الناس يعني ضعيفة، بأنه تنسى أنه منذ بدايات في الستينات عندما طرح مسألة نحن أهدافنا إسياس وزمرته، هذه الطغمة اليوم اللي متحكمة في إريتريا، أيضا كان يرى أنه يعني تناس أو نسي أنه هو نفس هذا إسياس اليوم على شدة الحكم، لكن يعني الناس حقيقة ما واجهته كما ينبغي، يعني لأنه في بداية منذ البدايات أظهر مخالبه، أظهر أنيابه، يعني لأنه متمسك بالسلطة يعني حتى آخر رمق، يعني حتى اقتضى ذلك أنه يعني ينهي الشعب الإريترياني. لذلك في عوامل كثيرة، من بينها أيضا ضعف القوى المعارضة نفسها، من الأشياء التي استغلها، ويعني تشتتها في تنظيمات ضعيفة غير ذات مفعول قوي. يعني الشعب الإريتري أيضا ما عاوز كان يراهن على هذه القوة، وشايف قوة أخرى يعني ممكن من خلال عمل داخلي، من خلال نشاط مستقبلي ممكن يحدث التغيير. يعني كل هذه القضايا من الأشياء اللي استغلها. بعدين الماكينة الإعلامية للنظام أيضا قوية، هذه أيضا يجب يعني التعبئة اللي تمت على مستوى العالم في إظهار إريتريا أنه الدولة الواحدة، أو مرات كان سنغافورة، مرات زي الدول النمور الآسيوية هذه، أنه كقائد متواضع وكقائد يؤمل فيه الكثير. يعني هذه أيضا من الأشياء التي انطلت على ناس كثيرة. لذلك كلها هذه مجتمعة، بجانب أنه في جهات دولية أيضا دعمته، يعني قدمت ما يكفي من ليس فقط لهذا النظام، بل اللي كان يعتبر في تلك الفترة الشباب الواعدين، القادة الجدد الواعدين، قادة أفريقيا، يعني زي مل زيناوي، زي كابيلا، زي موسبيني وغيرهم من حتى كاغامي. هذه كل القيادات الأفريقية كانت ماكينة الإعلامية الغربية تراهن عليهم. وأنا أتذكر في تلك الفترة أعتقد كلينتون هو اللي التقى بهم في أوغندا، وكان هناك وعد كبير في أنه أول خطوتهم كان المفروض يدمروا السودان، ثم ينتقل أيضا تظهر هناك قيادة شبيهة لهم، بالتالي يتحكموا على يعني منطقة استراتيجية حساسة في شرق القرن الأفريقي وشرق أفريقيا عموما. يعني لذلك يعني هذه كل القضايا استثمرها النظام بذكاء شديد، ولكن مع الأيام بدأت تتضح ملامحه الدكتاتورية ونهجه
التدميري، ويعني بدأ من سنة 47 أو 96 قصدي، بدأت المعارضات تزهر. وأيضا لو كان القمع اللي قام به تجاه المقاتلين الإريتريين أو أعضاء الجيش الشعبي غداة الاستغلال، وكذلك الذي القتل العشوائي البعيد عن الإنسانية وكذا اللي حصل جرحى حرب التحرير في ميحبات، كل هذه كانت تلميحات للجمهور حتى لا يلتفت بأنه يد الجبهة الشعبية أو يد قيادة الجبهة الشعبية طويلة، يعني بالتالي حتى لا الناس تفكر في مواجهته. وفي أشياء كثيرة موجودة طبعا، عوامل كثيرة قد لا يسعفنا الوقت الآن. نعم نسردها كلها. هذه إذاعة إرنا. نعم، حضرتك أستاذ نقاش أثرت أو أشرت إلى نقاط هامة جدا جدا، وأشكرك عليها، وهذه إفادات في غاية الأهمية لمن يريد أن يفهم كيف الضحك أو كيف تلاعبت الطغمة بالمشروع الوطني. ولكن برأيك يعني في منظومة الماكينة الإعلامية اللي كانت واحدة من الأشياء اللي وظف فيها أو وظفها لمشروعه، أعتقد برضو الجانب الإبداعي، المبدعون بشكل عام سواء كانوا شعراء، كتاب، فنانين، هو يبدو لي بمكر وخبث وذكاء استغل ذلك الجانب الإبداعي ودعم الماكينة الإعلامية. هل توافق الرأي أستاذ نقاش أو رأيك دار اسمع؟ نعم، يعني ليس فقط بعد التحرير، أم حتى قبل التحرير استغل المبدعين، استغل المثقفين يعني في كل المجالات. يعني حقيقة أنه الاعتراف بذكاء عدوك أو خصمك يعني هو من الحكمة أصلا حتى تقدر تواجهه. يعني هو هذا النظام أو من يقف وراءه. أنا أحيانا يعني استغرب، هل هي إمكانات إريتريا بحتة أم هناك قوة منظمة يعني قامت؟ لما تقرأ الآن بعض الإصدارات اللي كانت تصدر من هنا وهناك، ولما أيضا تقرأ ما ذكره ودجورجو حول لقاء كانيو ستيشن وغيره الذين يعني حيث وعد إيساياس بأنه سنغلق منك زعيم، يعني هذا الكلام اللي قاله الأمريكان المخابرات الأمريكية، هذه كلها مجتمعة يعني أيضا تظهر أنه في هناك قوة خفية وراء هذا الإبداع. لكن في كل الأحوال الفنانين والمبدعين والكتاب والشعراء وكل المبدعين في كل هذه المجالات الثقافة والفن كانوا لأنه يأملوا ويطمحوا في أن يروا إريتريا مزدهرة، إريتريا التي تخطو خطوات حثيثة نحو التنمية المستدامة في كل المجالات، يعني دون مقابل كانوا يساهموا في حث الناس في انها تكون جزء من هذه العمليه، عمليه التنميه، عمليه البناء هذه. وانا يعني ممكن النظام استغل هذا الموضوع ده، نعم، بالذات من تعبئه الراي العام الفلسطيني في كل مكان. طيب، شكرا لك استاذنا الفاضل المناضل القانوني الصحفي أستاذنا العزيز نقاش عثمان، رئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي، وحديثك لإذاعة إرنا للمرة الثانية. سنتوقف هنا لأن الزمن أدركنا سيدي الكريم، وسنلتقي بك في الحلقة القادمة. حتى ذلكم الحين، هذا أحمد شريف سادتي يحييكم من أستراليا، مقرونة بتحايا زملائي فتحي عثمان وبنيام سمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه إذاعة إرنا.
المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم، أهلا وسهلا بكم مجددا. وقبل ختام فقرات برنامجنا أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. 95 إريتريا من حملة شهادات الدكتوراه يصدرون بيانا حول مكافحة الوباء في إريتريا. أصدر 95 إريتريا وإريترية من حملة شهادات الدكتوراه في مختلف التخصصات بيانا اسمه مانيفستو 2020. قالوا فيه بأنه في ظل انتهاكات حقوق الإنسان في إريتريا واتباع الحكومة لسياسات خارجية طائشة، وفي ظل الانتشار العالمي لوباء الكورونا، أكدت منظمة الإريتريين العاملين في المهن الطبية بأن البلاد ونظامها الصحي غير قادرين على مكافحة الوباء، وأن هذا الوباء بات يهدد الدول ذات الموارد الضخمة ناهيك عن إريتريا التي ينقصها الماء والكهرباء. وأشار البيان أنه زاد من سوء الوضع الصحي مصادرة الحكومة لعيادات ومستشفيات الكنيسة الكاثوليكية. وبناء عليه دعا الموقعون على البيان الأمم المتحدة ومنظمة الصحة العالمية لدعوة إريتريا الالتزام بالموجهات الخاصة لمنظمة الصحة العالمية في مواجهة الوباء، ومنها ضرورة إطلاق سراح سجناء الضمير وفتح البلاد للمنظمات الدولية لمكافحة الوباء، وكذلك إطلاق سراح الذين ارتكبوا جنحا صغيرة وفتح المستشفيات والعيادات الخاصة والعامة. تكليف بوريس جونسون لوزير خارجيته بإدارة الأمور يثير القلق حول وضعه الصحي. بعد إدخاله العناية المركزة بسبب تدهور حالته الصحية، قام رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون بتكليف وزير الخارجية بممارسة الأمور المهمة للدولة. جاء ذلك بعد دخوله المستشفى يوم الاثنين الماضي، وبينما أشار الأطباء المعالجون بأن رئيس الوزراء يخضع لرعاية صحية ممتازة، أثار التكليف لوزير الخارجية التكهنات حول وضعه الصحي. النيابة العامة السودانية تنهي التحقيقات في انتهاكات جماعية لحقوق الإنسان. أكدت النيابة العامة السودانية اكتمال التحريات والتحقيقات في عدد من القضايا، على رأسها قضية قتل الشهداء في مدينة الأبيض عاصمة شمال كردفان العام الماضي، وقضية انقلاب عام 1989، وعدد من دعاوى قتل الشهداء، لافتة إلى أنها ستبدأ الإجراءات فيها حال انقضاء وانحسار داء فيروس كورونا الذي ترتب عليه وقف العمل أمام المحاكم. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. كان هذا موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. وقبل الختام نعيد لكم مستمعي ومستمعات الكريمات توجيهات منظمة الصحة العالمية حول سبل مقاومة الفيروس. وتوصي منظمة الصحة العالمية بالتالي: أولا، غسل اليدين جيدا بالصابون، لأن الصابون قادر على القضاء على الفيروسات. تغطية الفم والأنف عند العطس أو السعال، وغسل اليدين بعدها لمنع انتشار الفيروس. تجنب لمس العينين والأنف والفم حال ملامسة اليد لسطح يرجح أن يكون ملوثا بالفيروس، إذ يمكن أن ينتقل الفيروس إلى الجسم بهذه الطريقة. لا تقترب من الأشخاص الذين يعانون من السعال أو العطس أو الحمى، إذ يمكن أن ينشروا جسيمات صغيرة. وأخيرا، عليك البقاء في المنزل حتى لا تعدي أو تأخذ العدوى من الآخرين. وسلمنا والله وإياكم من هذا الوباء. هذه إذاعة إرينا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم، بذلك نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا لهذا اليوم. وقبل الختام أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم مجددا في حلقة من برنامج متابعات والبرامج العربية لإذاعة إرينا، لكم من زميلي أحمد شريف، ومني محدثكم فتحي عثمان، ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إرينا.